هما هادوما، هاي البريسيون هيدروستاتيك غلوميرولير والبريسيون هيدروستاتيك كابيلير. المهم هما اللي يعني هما اللي كيتحكموا، هذا كيعاون والاخر الضد ديالو، يعني واحد كيعاون واحد لا. المهم هادوك هما البريسيونات اللي كيتحكموا لي، يعني هاد ديبي الفلتراسيون غلوميرول فاريابل كيتفاريا على حساب هادوك كيتكونترولا على حساب ديك لي بريسيون. واخا هنايا. La régulation de la filtration globale se fait surtout par les changements de la pression qu'on a, donc les pressions هما اللي كيتحكموا. La pression hydrostatique et la filtration glomérulaire varient dans la même direction. بالنسبة للpression hydrostatique قلنا حنا supposons عفوا favorisant عفوا سمحوا لي. La pression hydrostatique favorisant la filtration glomérulaire، يعني ماشي في نفس الديريكسيون مع الفلتراسيون. كبر لي البريسيون هيدروستاتيك كتكبر لي الفلتراسيون، ماشي معاها، هو كيعاونها اصلا. لي برينسيپو سيت ريزيستانس يعني لي برينسيپو سيت بري glomérulaire et post glomérulaire sont réciproquement les artérioles afférents et efférents. هذا هما لي سيت اللي كيدخل منهم البلازما افيرون افيرون، يعني افيرون كيمشي فيه 80% قلنا ديك لو ديبي بلازما اللي فيه البروتين، داكشي اللي مكيتفلتراشي. بالنسبه للارتيريول افيرون هو اللي كيدخلنا وكيدخلنا 20% بالنسبه للغلوميرول باش كيوقع لها الفلتراسيون. واخا صافي هذا الشيء اللي كاين، يعني هاد البريسيون كيطبق عليهم. غادي نشوفوا فيه هنا كندخل la vasoconstriction, c'est des résistances positives régulières et sont respectivement artérioles afférents et efférents. La vasoconstriction des artérioles afférents et la vasodilatation des artérioles efférents diminuant la pression hydrostatique dans le capillaire glomérulaire. La pression de la filtration et la filtration glomérulaire. قالك لا فازوكونتريكسيون يعني ملي كيتقلص لي، يعني التقلص ملي كيصغر لي يعني الارتريول افيرون، وكيوقع الفازو ديلاتاسيون ارتريول ايفيرون ولا هذاك الايفيرون اللي كيخرج قلنا اللي كيدير لي كابيلير، هذاك كيتوسع. هادشي شنو كيعطي لي كيديمينا لنا لا بريسيون هيدروستاتيك كيصغر لي كابيلير غلوميرول. لا بريسيون دو فلتراسيون حتى هو كيصغر، لا فلتراسيون نيتا حتى هي كتصغر. او كونترير والعكس كذلك. لا انا هذا الشيء عاد نشرح لكم التاحي تعاود. او كونترير لا فازو ديلاتاسيون ملي كيكبر لي هذاك اللي قلنا قبيله، قلنا كيضيق الافيرون، دابا هو كيكبر الفازو ديلاتاسيون ارتيريول افيرون والعكس الفازو كونتريكسيون الارتيريول ايفيرون augmente les trois paramètres. ديك لي 3 اللي شفنا البريسيون دو فلتراسيون الفلتراسيون والبريسيون هيدروستاتيك هذا كيكبروا ملي كيكبر لي ملي كيتوسع لي الافيرون ويصغر لي الايفيرون. يعني الافيرون هو اللي كيدخل، يعني شحال ما دخل بزاف شحال ما كواسع شحال ما يعني الا كان واسع يعني غيدخل لي بزاف وغيوقع لي بزاف د الفلتراسيون، وغيكون عندي البريسيون الفلتراسيون كبير، وغيكون البريسيون هيدروستاتيك يعني غيكون كبير. حيت الا كان البريسيون هيدروستاتيك، يعني شنو هو البريسيون هيدروستاتيك؟ قلت لكم هو البريسيون اللي كيدخل به الدم، يعني كيكون كبير، هو اصلا هو اللي كيخلي لي ديك البلاصه توسع، يعني هو كيكون كبير كيدخل بزاف الدم، ويعني كيوقع لنا كيدخل بزاف البلازما، وديك البلازما كيوقع له الفلتراسيون. صافي ها هما هنا كيبانوا مزيان. هنايا هاد البلاصه هنا الفازو كونتريكسيون، ها هي بغيت نعمل لكم هاد الاخر. ها الفازو كونتريكسيون، ها التقلص، ها هو ولا صغيور، شفتوه ها هو ولا ستيتو هنايا بحال نقص. وقالوا الفازو كونتريكسيون ديبي السونغارينال غينقص، ديبي الفلتراسيون غلوميرول غينقص، بجوج مع ينقصوا. علاش؟ حيتاش كيدخل لي هانتي كيدخل لي 40 مليمتر صافي. العكس الفازو ديلاتاسيون كيدخل لي بزاف، ديبي السونغارينال كيكبر، وديبي الفلتراسيون غلوميرال حتى هو كيكبر حيت كيدخل لي بزاف، يعني الفلتراسيون كتكبر، البريسيون هيدروستاتيك كيكبر، البريسيون الفلتراسيون يعني كلشي كيكبر لي مع ارتيول افيرون كيصغر معاه. واخا شنو هذا بالنسبه عاوتاني هنا الفازو كونتريكسيون ديال الايفيرون ملي كيكون الايفيرون هو اللي صغير، ها هو الايفيرون يعني اللي كيخرج منه
كيدخل لي ديبي سونغارينال كيصغر حيتاش ما كيبقاش يخرج لي بزاف. ديبي فلتراسيون غلوميرول كيكبر. علاش؟ حيتاش الافيرون كيدخل لي بزاف، الفلتراسيون عاد وقع لي بزاف. العكس عاوتاني الفازو ديلاتاسيون ملي كيكبر لي الافيرون يعني كيولي كيخرج لي بزاف. ديبي سونغارينال كيكبر كيبقى كبر حيتاش الاخر يعني كيولي لي سيركيلاسيون بزاف، يعني ما عرفتش شنو نقولها بالفرنسي صراحه غوكولمون ولا شي حاجه بحال هيدا. كيولي والديبي فلتراسيون حنا ما سوقناش فيها السونغارينال كيمنع الفلتراسيون كتصغر حيتاش كيولي كيخرج لي بزاف. ولكن هي هادي صافي، يا ربي تكونوا فهمتوها. autorégulation de la filtration glomérulaire. هادوما autorégulation. قلنا كاين انترانسيك و اكسترانسيك. واقيلا هاد autorégulation هذا ما نشرحهم لكم بواحد البي دي اف واحد اخر بلاتي، حيتاش تما باينين مزيان. كاين انترانسيك و اكسترانسيك. ديك انترانسيك فيها autorégulation، فيها ميكانيزم ميوتيك و autorégulation رينال، وفيها متفرعين يعني وباينين متسلسلين ماشي بحال هيدا. واخا